اليوم الاربعاء وغادي نمشي للسوق ديال الاربعاء ديال فقيه بن صالح، وباش نخرجكم من الاجواء ديال الخدمة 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 ديما غادي نديكم اليوم ديروا دوره معايا في التشاطاره. كيف عارفين فقيه بن صالح معروفة برحبه الطاليان، هذاك الشيء علاش غنمشيو نديروا دوره. المهم 6 ديال الصباح هادي غادي نتحركوا ونتوكلوا على الله باش نخدموا الخدمة ديالنا وفي نفس الوقت نديروا دوره. وصلنا حطيت في البلاصة ديالي، مشينا شربنا الماء مع داك السيد اللي كيفرق الماء والخبز فابور، الله يجازيه بخير. الصيف هذا يعني ان الجالية المغربية كاملة كاينه هنايا، يعني اننا ما غاديش نرحب الطاليان وانما غادي للطاليان، لاننا حنا في فقيه بن صالح. فقيه بن صالح الخوت هي اكثر بلاصة معروفة بالناس اللي كيمشيو للطاليان، وبالتالي غادي تلقى اي بياسه تخيلتي تلقاها غادي تلقاها هنا. المهم بدينا باول حاجة هي التخوتينات هذه. هاد التخوتينات اخوتي قال لك ما عندهاش ال batterie وما عندهاش حتى ال chargeur، وتيقول فيها 600 درهم، يعني كتبان نقية. ال batterie ديالها راك فيها، ولكن قال لك ال batterie ميت، donc خاصها batterie، وال chargeur ما كاينش عندها، donc خاصك تركب ليها batterie وحتى ال chargeur. المهم ما بانش ليا فيها. بحال هاد القضية الاخوان كتلقاوها بزاف، كتلقاوها السلعة كامل مجموعة. هذا كيتسمى bon، وهاد الناس اللي واقفين راه كيحاولوا يشريوها هكا جملة، يعني هاد السيد بحال جابو حاطو وما باغيش يبيعوها هكا pièce détail، بغى يبيعوا جملة. هاد الفراشة الخوت كما كتشوفوا راه فيها جميع انواع الكابليات، يعني اي كابل تشهيتي او اختاريتي راه غادي تلقاه هنايا. وهاد الفراشة هذه كاملة الثمن ديال كل كابلي فقط غير ب 10 درهم. وكاين شي كابليات الخوت كنشوفهم كيكونوا غراب، يعني كنقول شنو هي الحاجة اللي كيركبوا فيها هاد الكابليات هادو. المهم هنا كتلقى اي حاجة بغيتيها ديال اي كابلي. هاد البيكالات الخوت سولت عليهم قال لي 700 درهم الوحدة، يعني زوينين نقيين، يعني الناس اللي كيبغيو بيكالات راهم رخاص. وسولت معايا حتى على هاد ال Xbox هادي، ما عرفت شكون غيعقل على الخوت على ال Xbox، يا مات ال Xbox ما دابا ولا غير ال Play هو اللي لاعب. هاد ال Xbox هذا خوتي راه جديد، فيه مانيطه وحده راني قلبته حليته من الداخل. مشيت شفت هاد جوج بيكالات كيقول لهم 10000 درهم بجوج، يعني مليون بجوج، راهم ضو باقيين جداد، يعني يلاه جاوهم السيد من برا. وشفت الخوت هاد اللعيبة هادي للضو كانت خاصاني ال setup باش نولي نصور بها. هادي كتجيب الديكور هكا زوين وكتشعل بالخضر. سولته قال لي 30 درهم ولكن ما مجربهاش، وسولته واش نجربها قال لي الا بغيت تجربها 50 درهم، يعني كتزاد 20 درهم غير باش انك تجربها. يعني الا بغيت ديها هكا بلا ما تجربها راه 30 درهم، ولكن الا بغيت تجربها راه 50 درهم. هذاك الشيء ما زعمتش نديها قاصح انني خلصت فيها 30 درهم وما كنتش واش خدامه ولا ما خدامه. مريح الخوت خدام. تجي عندي واحد الدري جاب لي هاد جوج لعيبات، انا مأكد غيكون تيشوف ستوريات. الدري ولد فقيه بن صالح، والله ما قال لي سميتو. شكرا بزاف اخويا الله يكبر بك. جا عندي مسكين قال لي راه كنتفرج فيك برافو عليك، وجاب لي جوج قرعات مثلجين، وكان صراحة كان خاصني الماء، كان بقى عندي غير هاد شوية هذا. سير الله يجعل لك في ميزان الحسنات يا رب. غنقسم المونه انا ويوسف، انا طيق قرعه ونشد انا قرعه، نقسم مع المونه الخوت راه تيعرف كيدير. وما الخوت حاولت نصور لكم غير شوية، كيف عارفين نتوما خصني نمشي دابا نخدم الخدمة ديالي، يعني ما نقدرش نبقى ندور بزاف هنايا. اما الا جيتي وكان عندك الوقت الكافي راه غتلقى بزاف ديال الحوايج ما يتشاف. هادشي اللي كاين. المهم ما تنساوش شي like شي commentaire باش تموتيفيني نزيدو نعطيو اكثر ان شاء الله. وليا فراسك.